السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم أصدقائي في قناة الراوي. معكم أنا مصطفى بمسلم، ونتكلم اليوم عن وعد بلفور الشهير. فقد صدر هذا الوعد الذي يوصف بالمشؤوم، ويمكن تلخيص الموقف منه في الجملة الشهيرة: أعطى من لا يملك من لا يستحق. نعم، نحن نتكلم اليوم عن آرثر جيمس بلفور، وزير الخارجية البريطاني في عام 1917. تلك الرسالة التي كانت موجهة من بلفور إلى اللورد روتشيلد، والذي كان أول بارون من عائلة روتشيلد الثرية صاحبة العلاقات المالية الدولية، وأول يهودي حمل هذا اللقب في بريطانيا، والتي كانت عائلته تمتلك أكبر بنك فيها، وكانت تقدم الكثير من الأموال لبريطانيا في حملاتها الاستعمارية. كانت تلك الرسالة إرضاء لهذا اليهودي، شكر وعرفان لما قدمه. كانت تحاول بنفس الوقت أن ترضي اللوبي الصهيوني الذي كان بدأ يقوى في الولايات المتحدة، حتى يؤثر على السياسة الأمريكية لتقف بجانب بريطانيا. فتحت هذه الرسالة الطريق بقوة لتأسيس وطن قومي لليهود في الشرق الأوسط، لتحل أوروبا في جرة قلم، في نص لا يزيد عن 117 كلمة. ما كان يوصف بالمسألة اليهودية على حساب الشعب الفلسطيني ومنطقة الشرق الأوسط. إن حكومة صاحب الجلالة تنظر بعين العطف إلى إقامة وطن قومي في فلسطين للشعب اليهودي، وستبذل غاية جهدها لتسهيل تحقيق هذه الغاية، على أن يفهم جليا أنه لن يؤتى بعمل من شأنه أن ينتقص من الحقوق المدنية والدينية التي تتمتع بها الطوائف غير اليهودية المقيمة في فلسطين، ولا الحقوق أو الوضع السياسي الذي يتمتع به اليهود في أي بلد آخر. ذلك هو مضمون الرسالة، الوعد الذي أصبح بمثابة بركان رهيب وضع المنطقة فوق صفيح ساخن، لتتصادم الأضداد وتندفع الحمم، وتكبر المأساة يوما بعد آخر، متحولة من حقبة إلى أخرى من دون أفق للسلام. كان هذا الوعد ضمن رسالة بتاريخ 2 نوفمبر عام 1917، موجهة من وزير خارجية المملكة المتحدة آرثر بلفور إلى اللورد ليونيل دي روتشيلد. كان أحد أبرز أوجه المجتمع اليهودي البريطاني، وذلك لنقلها إلى الاتحاد الصهيوني لبريطانيا العظمى وإيرلندا وأمريكا كذلك. نشر نص الوعد أو الإعلان في الصحافة رسميا في 9 نوفمبر عام 1917، وبعد إعلان المملكة المتحدة الحرب على الدولة العثمانية في نوفمبر عام 1914، بدأ مجلس وزراء الحرب البريطاني حالا في النظر في مستقبل فلسطين. وبحلول أواخر 1917، قبيل إعلان بلفور ووصولها في الحرب العالمية الأولى إلى طريق مسدود، إذ لم تشارك حليفتها بريطانيا بالحرب بشكل كامل، فالولايات المتحدة الأمريكية لم تعاني من ضرر كبير بسبب الحرب، وكان الروس في خضم ثورة 1917، والتي على أثرها أسقط الاشتراكيين القيصر. كسرت حالة الجمود جنوب فلسطين بقيام معركة بئر السبع في 31 أكتوبر عام 1917، حين هزم البريطانيين بقوات مصرية تحت الإدارة البريطانية العثمانيين والسيطرة على جنوب فلسطين. يمكن إرجاع أول مفاوضات على مستوى عالي بين البريطانيين والصهيونيين إلى مؤتمر أجري في 7 فبراير عام 1917، تضمن السير مارك سايكس والقيادة الصهيونية قادة النقاشات التي تلت هذا المؤتمر إلى طلب بلفور في 19 يونيو من اللورد روتشيلد حايم وايزمان الذي يعد أشهر شخصية صهيونية بعد ثيودر هرتزل. قد كان رئيسا للمنظمة الصهيونية العالمية بين عامي 1920 و 1946، ثم انتخب كأول رئيس لدولة إسرائيل فعليا في عام 1949. وقد اعتنت به بريطانيا جدا، خصوصا بعد اختراعه لأسلوب تخمر عالي للأسيتون، ومساعدته بريطانيا بالانتصار في الحرب العالمية الأولى، وذلك لتقديم مشروع إعلان عام. نوقشت مشاريع واقتراحات أخرى أبعد،
من قبل وزراء بريطانيا خلال سبتمبر وأكتوبر من عام نفسه، وذلك من دون أي تمثيل للسكان المحليين في فلسطين وسلب حقوقهم. أذن بالإفراج عن الإعلان النهائي بحلول 31 أكتوبر، ومثلت الكلمات الأولى في نص الوعد أول تعبير عام عن دعم قوة سياسية كبيرة للصهيونية. لم يكن لمصطلح وطن قومي أي سابقة في القانون الدولي، وقد أورد المصطلح غامضا عمدا دون الإشارة إلى إقامة دولة يهودية في فلسطين، كما لم يتم تحديد حدود فلسطين المعنية فعلا. أكدت الحكومة البريطانية أن عبارة في فلسطين تشير إلى أن الوطن القومي اليهودي المشار إليه لم يقصد أن يغطى كل فلسطين. اعترفت الحكومة البريطانية عام 1939 أنه كان من المفترض أخذ آراء السكان المحليين بعين الاعتبار، واعترفت مؤخرا عام 2017 بأنه كان ينبغي أن يدعو الإعلان لحماية الحقوق السياسية للعرب الفلسطينيين في ردها على الحملة الدولية التي أطلقها مركز العودة الفلسطيني في لندن لمطالبة الحكومة البريطانية الاعتذار عن وعد بلفور. كان لهذا الوعد آثار طويلة الأمد، فقد زاد هذا الوعد من الدعم الشعبي للصهيونية في أوساط المجتمعات اليهودية في أنحاء العالم، وقاد إلى قيام فلسطين الانتدابية، وهو المصطلح الذي يشير حاليا إلى إسرائيل والأراضي الفلسطينية. ونتيجة لذلك فقد تسبب هذا الوعد بقيام الصراع العربي الإسرائيلي بعد استيلاء الصهاينة على فلسطين برعاية بريطانية، لذا يشار إليه غالبا بأكثر صراعات العالم تعقيدا. هذا وقد بدأت المفاوضات في هذه الاتفاقية سرا منذ عام 1915، أي خلال الحرب العالمية الأولى، إذ قامت على فرضية هزيمة الدولة العثمانية وتوزيع أراضيها بين الاستعماريين البريطاني والفرنسي. وبالفعل تم توقيعها بين الدبلوماسيين الفرنسي فرانسوا بيكو والبريطاني مارك سايكس، والتي تسمى اتفاقية سايكس بيكو، التي وقعت عام 1916 وتقسمت فيها دول الشام والعراق. وبدأ الانتداب البريطاني على أرض فلسطين منذ عام 1920 حتى عام 1948، وبعد انسحابه بوقت قصير أعلنت الحركة الصهيونية دولتها على أرض فلسطين المحتلة. كانت بريطانيا وافقت على تلك الخطط الصهيونية لخدمة مصالحها على المستوى السياسي، وقد حشدت دعم كثير من اليهود المتنفذين من الحركة الصهيونية خلال حربها العالمية الأولى، وذلك ضد كل من ألمانيا والدولة العثمانية والإمبراطورية النمساوية، والتي بدأت منذ 28 يوليو عام 1914 وانتهت في 11 نوفمبر عام 1918. بطبيعة الحال يحتفل الإسرائيليون بهذا الوعد ويحتفي به، واعتبره حقا تاريخيا بموروث ديني مشفوع بوعد توراتي. هؤلاء لن يتذكروا أبدا أن بلفور قد حرم قسما كبيرا من الفلسطينيين من وطنهم، ودفع بهم إلى الشتات، وجعل في المقابل من بيوتهم وبساتينهم وحاراتهم وطنا لغرباء قدموا من أصقاع الأرض، بما في ذلك بولندا وروسيا وتشيلي وإثيوبيا وغيرهم. ويمكن القول أن أوروبا بالفعل قد حلت القضية اليهودية على حساب الفلسطينيين، وكفرت عما لحق بهم من مظالم في القارة العجوز مثل الهولوكوست وغيره، بإرسالهم إلى سفن إلى أرض الميعاد. وكادت أن تكون أوغندا ومنطقة الجبل الأخضر بليبيا أو جزء من الأرجنتين في فترة ما أرض ميعاد لليهود، إلى أن الرهان رسى على فلسطين، فكانت النكبة التي جرت ولا تزال الويلات على الجميع. والأدهى أن وعد بلفور تسبب في تسميم المنطقة في جميع المجالات، بما في ذلك الثقافية والاجتماعية والنفسية، ورسخ قيم العداوة والبغضاء والعنف، فانهارت الموازين وتعطلت الرؤية، ومن ثم تفتتت المنطقة تدريجيا حول الإسفين، وذهب استقرارها هباء الريح، وخرجت أو تكاد من التاريخ. فماذا ترى سيقول السير آرثر جيمس بلفور إذا قدر له أن يسمع ويرى هسيس النار حاليا عام 2023؟
عندما ضربت القوات الإسرائيلية غزة وأتى لهيبها بعد نحو قرن من الصك الذي أخرجه من جيبه باسم الإمبراطورية البريطانية، ومنح بموجبه الجميع يهود العالم أرضا كان يعيش بها فقط 5% منهم، وكان 95% منهم فلسطينيين كانوا يعيشون سوية بسلام. على كل حال، إذا تجاوزنا السيد بلفور فسنجد أن مئات أو يزيد من ساسة الغرب قد مروا في نفس الطريق وفعلوا الكثير لتحقيق وترسيخ ما بدأه بلفور. ولذلك سيبقى هذا الوعد الجب العميق الذي وجدت شعوب المنطقة نفسها دون أن تدري حبيسة بين جنباته، وقد توقفت عقارب الساعة عن الدوران في وقت الإعلان. أشكركم أصدقائي على حسن متابعتكم واستماعكم، ولا تنسوا زر المتابعة والاشتراك وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد. أعطوني رأيكم، هل كان لبريطانيا الحق في إعطاء أرض فلسطين لليهود، أم هي دولة فلسطينية ذات سيادة ليس لأحد الحق بذلك؟ كان معكم مصطفى بمسلم من قناة الراوي. تابعوني وشاهدوا باقي الفيديوهات. شكرا لكم.